البخاري ومسلم واللفظ للبخاري أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت هشام بن حكيم يقرأ يوما سورة الفرقان في الصلاة، يقول: فسمعته يقرأ السورة على حروف كثيرة لم يقرئنيها رسول الله. ايه الموضوع ده؟ استنى شوي، اصبر كده. عمر رضوان الله عليه يصلي مأموما خلف هشام بن حكيم، فقرأ هشام بن حكيم سورة الفرقان على حروف تختلف عن الحروف التي يقرأ بها عمر. عمر بيقول: فكدت أساوره في الصلاة، عاوز يعني يثب على هشام ويجيبه من الصلاة. شايف قوة عمر في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال: فصبرت حتى سلم، انتظرت حتى سلم وقضى صلاته. شو بيقول لي عمر؟ يقول: فلببته بردائي. يا خبر أبيض، انت متصور معايا المشهد؟ خنقوا، يعني خدوا كده من الطوق بلغتنا كمصريين، فلببته بردائي وقلت: من أقرأك هذه السورة؟ من أقرأك هذه السورة؟ فقال هشام بن حكيم: أقرأنيها رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول عمر: فقلت له: كذبت، لقد أقرأنيها رسول الله على غير الحروف التي سمعتك تقرأ بها. قال: وانطلقت به أقوده إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقلت: يا رسول الله، إني سمعت هشام بن حكيم يقرأ سورة الفرقان على غير الحروف التي أقرأتنيها. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: أرسله يا عمر. يا خبر، يعني عمر لسه ماسكه من طوقه. أرسله يا عمر، سيبه يا عمر، نزل إيدك. فأرسل عمر يده وقال المربي والمعلم بأبي هو وأمي وروحي: اقرأ يا هشام. فقرأ هشام سورة الفرقان على الحروف التي أقرأه إياها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يقول عمر: فقال رسول الله: هكذا أنزلت، اقرأ يا عمر. فقرأ عمر بالحروف التي أقرأه إياها رسول الله، فقال رسول الله: هكذا أنزلت. ثم قال: إن هذا القرآن إنما أنزل على 7 أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. إن هذا القرآن إنما أنزل على 7 أحرف فاقرأوا ما تيسر منه. مش فاهمين برضو يعني ايه على 7 أحرف؟ وضح لنا دي شوي. ماشي، 7 أحرف يعني على 7 أوجه أو 7 لغات أو 7 لهجات كانت تنطق بها العرب. فنزل القرآن على 7 أوجه أو على 7 أحرف أو ب7 لهجات تقرأ بها قبائل العرب من باب التخفيف والتيسير في أول الأمر على المسلمين. قبيلة هذيل مثلا، قبيلة هذيل وهي قبيلة عربية كبيرة مشهورة، لا تستطيع هذه القبيلة أن تنطق حرف الحاء، بل تنطق حرف الحاء عينا. فوجه من أوجه القراءة في قوله تعالى: حتى حين عتاعين، هذا وجه. حتى حين لا يستطيعون أن ينطقوا الحاء، فخفف هذا الحرف فقرئ عينا، عتاعين. وكما في قوله تبارك وتعالى مثلا، هناك الآن قبائل عربية إلى الآن لا تستطيع أن تنطق حرف القاف إلا جيما. إن هذا القرآن لا ينطق حرف القاف إلا جيما، بل ولا زال عندنا في بلادنا نحن فهناك أحرف يصعب على العرب في أول الأمر أن ينطقوا بها. وكما في قوله تعالى مثلا: كالعهن المنفوش، فيه وجه كالصوف المنفوش، لم يختلف المعنى. وكما في قوله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا، فيه وجه فتثبتوا، إلى آخره. هذه أوجه. وأود أن أقول بأن الحديث الآن عن الأوجه صار حديثا للتأريخ،
صار حديثا نظريا. ليه؟ لأن عثمان رضي الله عنه جمع الأمة على حرف واحد الذي به نزل القرآن على قريش، فلقد نزل القرآن بلسان قريش. ولذا صار الحديث عن الأحرف مرحلة تاريخية ماضية لا وجود لها الآن. وأود أن يفرق أحبابي بين الأحرف السبع وبين القراءات السبع، فالأحرف تختلف تماما عن القراءات السبع المعروفة. كلام جميل. ارجع لعثمان بقى عشان تستوعب اللي هقوله. جاء حذيفة، سمع أهل الشام يقرؤون بقراءة وأهل العراق يقرؤون بقراءة، اختلف أهل الشام مع أهل العراق، هذه قراءة أبي، هذه قراءة عبد الله بن مسعود، يقرأ هذا بوجه ويقرأ هذا بوجه، يقرأ هذا بحرف ويقرأ هذا بحرف. اختلف الصحابة واختلف الناس وكادوا أن يقتتلوا. فجاء حذيفة وقال: يا أمير المؤمنين أدرك الأمة قبل أن تختلف في كتاب ربها اختلاف اليهود والنصارى. هنا أمر عثمان رضي الله عنه حفصة أن ترسل إليه بالصحف. الصحف اللي جمعت فين؟ في المرحلة الثانية في عهد أبي بكر رضي الله عنه، والتي جمعها زيد بن ثابت كاتب رسول الله عليه الصلاة والسلام. فأرسلت حفصة رضوان الله عليها إلى أمير المؤمنين عثمان رضي الله عنه بالصحف. فأمر عثمان بن عفان زيد بن ثابت وعبد الله بن الزبير وسعيد بن العاص وعبد الرحمن بن الحارث بن هشام، أمرهم أن يجمعوا هذه الصحف وأن ينسخوها في مصحف إمام واحد، وأن ينسخوا من هذا المصحف مجموعة أخرى ليرسل إلى كل أفق أو مصر من الأمصار بمصحف إمام. فنسخوا الصحف في مصحف واحد، وأمرهم: إذا اختلفتم أنتم وزيد فاكتبوه بلسان قريش، فإنما نزل القرآن بلسانهم. وجمع عثمان رضي الله عنه الصحف في مصحف واحد، ونسخ هذا المصحف نسخا متكررة، وأرسل إلى كل مصر وإلى كل أفق من الآفاق بمصحف إمام من هذه المصاحف. وأمر بسائر الصحف التي كتبت زيادة على الصحف التي ردها إلى حفصة، أمر بهذه الصحف الزائدة أن تحرق على مرأى ومسمع وبإجماع من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، كما أخرج ابن أبي داود في كتاب المصاحف بسند حسن، نقل ذلك عنه الحافظ ابن حجر في كتاب الفتح عن علي رضي الله عنه قال: والله ما فعل عثمان ما فعل إلا في جمع من الصحابة، ولم ينكر عليه أحد منهم ذلك. فما صنع عثمان ما صنع إلا بإجماع من أصحاب رسول الله، وإلا بمشورة من أصحاب رسول الله. وكان هذا الجمع للقرآن الكريم ولدرء هذه الفتنة التي كادت أن تدمر الأخضر واليابس وأن تمزق شمل هذه الأمة، كانت من حسنات عثمان رضي الله عنه على أمة رسول الله. وما أكثر حسنات عثمان على أمة النبي عليه الصلاة والسلام. وبهذا أيها الأفاضل حفظ الله تبارك وتعالى كتابه، وهو القائل: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون، وما تولى الله حفظه لا يضيعه أحد.